ايفون 12 وايفون 12 برو. الجهازين الجداد من شركة ابل، وخليني اقول لكم تفاصيل عن نفس هذه الاجهزة. الحين اول شيء اكيد التصميم هو الامر الاساسي، عرفنا ان الحواف جاية مستقيمة على عكس الحواف اللي كانت موجودة في سابقاتها من نفس النسخ. يعني لو ما احط نفس الايفون 12 مع الايفون 11 هنلاحظ الحواف كيف موجودة وتعطي فرق، فرق من ناحية الشاشة نفسها وفرق من ناحية طول الجهاز. الحين خلنا نضبط لكم، شايفين الطول؟ نلاحظ انه انا بستخدم ايفون ثاني، نلاحظ ان الطول نفس الايفون 11 اكثر من الايفون 12، ولكن لما نتكلم على الشاشة فالايفون 12 الشاشة حقتها واضح انها اجمل واكبر. نتكلم على شاشة 6.1 انش، 6.1 انش على شاشة زي ذي تعتبر شيء جدا كويس، وبجيكم واتكلم على الشاشة باذن الله. ولكن اللي بسويه في هذا الفيديو انه من كل النواحي، تصميم، شاشة، الكفاءات الأخرى، بعطيكم تفاصيل عنها وبتكلم عن 12 ثم بعطيكم عن 12 برو علشان تعرفوا الزيادات اللي بتحصلوا عليها مع الجهاز وتقدروا تاخذوا القرار. الحين أول شيء أكيد الجهاز ذا له 5 ألوان، وبتشوفوا الخمس ألوان على يوم الجمعة السبت إن شاء الله عندي في القناة، ودائما تابعوني ولا تنسوا من اللايك والأشياء دي كلها، وتشوفوا المحتوى أول بأول بإذن الله. الأمر الثاني اللي بقوله إنه مع نسخة الآيفون 12 5 ألوان والحواف مطفية. لاحظوا لون الحواف، الحواف يجي اللون حقها مطفي، وحتى المادة حقتها هي الألمنيوم المجال الجوي على اسم أبل. نفس التصميم هو مبدأ تصميم الآيفون، نقدر نقول SE بنسخة الأولى الجيل الأول، وأيضا نتكلم على الآيفون 5 والخمسة نفسه، بحيث أنه هنا في الشاشة طالعة شوي، أما هنا ابدا الشاشه فلاش مع نفس البادي، مستقيمه متوازيه مع نفس البادي، فبالتالي لما احط الجوال كذا انا اعرف انه هالشاشه على طول على السيرفس جايه بشكل كامل. امر ثاني مهم لازم اوضحه انه الابعاد اقصر بنسبه 15% من نفس الايفون 11، الابعاد اقصر ب 15%. ملاحظين الدائرة دي كانت تعطي زيادة في الأبعاد. أيضا الأمر الثاني الكاميرات، بجيكم على الفرق حقها، ولكن كالتصميم هو نفس التصميم تقريبا بشكل كبير. والأمر الثاني أنه في مقاومة الماء والغبار بمعيار الـ IP68، وبرضه نتكلم على زجاج خلفي مقوى ودرع محطوط على نفس الشاشة الأمامية بحيث أن أموركم طيبة من ناحية الحماية. أيضا لو تكلمنا إضافة العدسة هتكون على الآيفون 12، الاثنين هذول نفس الجسم تماما، وللتأكيد الاكسسوار عند ابل اكسسوارات